اليوم اخدين سلفانا والماما نسوحهم ونطلعهم على اكروبوليس. قبل بمرة الماما اجت على اليونان بس ما طلعت على الاكروبوليس. أبداً. ال line كان كتير. اي ما بطلع. اليوم لو شو ما كان ال line رح تنطر. إيه بنطر يعني. بنتسوح. جايين لنتسوح الاكروبوليس، ما بيصير حدا يجي على اثينا وما يشوف الاكروبوليس. ايه. فعشان هيك يلا مشوا معنا رح نصور لكم كل شيء. يلا let's go. مثل العادة كل شيء باليونان بدنا نطلع دراج وبدنا نتعذب حتى نوصل. ما ننسى. يعني انا كان عرفتوا بدي كيف؟ اجيبكم بس في سيارات بتجي لهون، ما بتجي السيارات لا لهون. أبداً. صح ولا لا؟ لا. بس ليه كنت مشي شو حلوة. تعالوا شوفوا الشوارع شو قديمة، البيوت، الالوان، ال colors، ليكوا حتى البلاط، يعني حتى البلاط على الارض قديم. قديم، صخر هيدا، حجر. كل شيء تاريخ، كل شيء له قيمته. شو رايك يا سوسو؟ مبسوطة بالطلعه؟ كثير طلعه وتعودنا عليها. تعودتوا على الطلعة عشان تحرقوا الشوكولا اللي اكلتوه. كلها شقفة هالقد اكلنا. عن جد. وبدنا دائما نشكر الاستاذ بيتر اللي عم بيصورنا، ونطلب كلنا سوا منهم انه يعملوا اشتراك بالقناة عشان هلا وطالع حتشوفوا محتوانا وين. بس بال bio. بس على اليوتيوب، مش بال bio هذيك كتير. بس على اليوتيوب. okay حتشوفوا المحتوى العائلي تبعنا بس على اليوتيوب، سفراتنا على لبنان، يونان، تركيا، وين ما نروح، حتى امريكا، كله على اليوتيوب فقط. أجل. عشان هيك اشتركوا بالقناة بس نوصل 100,000 متابع. لو كنا كل واحد ببلد لازم نرجع نلتقى لنعمل فيديو احتفالية. ان شاء الله، ان شاء الله. okay ان شاء الله نوصل ل 100,000 بس. شو بك ليه حاسك تعبانة طالعه على الدرج؟ ماشي دوري، مش طالعه على الدرج. ليكي ولا منظر وراكي، ليكي ولا منظر وراكي، كان بيتر فك رقبته لأنه ليك على الدرج. ايه كله. بدنا نطلع. ايه ايه لفوق بدكم تطلعوا مشي. لفوق لفوق. يلا ايه ما في وراكي شيء، انت امشي. ماما طبعا كل ما بتشوف ورد تصوري حده. على مين كنتوا تعلقوا بلبنان لما كانوا يجوا لعنا السواح يتصوروا حد الشجرة؟ بتذكر هيك حالي لما كنت طفله. امي هي وصغيره هيك طول عمرها إيه، كان بتحب وين في تصور ورده. حده. لا لا ما بيصير غير انه شمها هيك، طلعت اصطناعيه. ايه يلا مشي مشي. ليكو هون، ليكو هون، خلي الاستاذ بيتر يروح يفرجيكم الجمال. تفضل استاذ بيتر تفضل. هاي اسمها البلاكا. فرجيهم هون الطلعة شو حلوة، الدرج، القعدة، ايه، الكافيات حواليها، ولا احلى. mood كثير حلو. هلا نحن ونازلين بنقعد هون، okay؟ نشرب شيء هون. ايه على الدرج بركي. ايه بتجنن على القعدة الكرسي هون. فينا. القعدة هيك فيها vibes، يعني Greek، Greek vibes. انا صراحة نحن ما بتنصح الماما العالم تيجي تتسوح باثينا. بلا ولو، خاصة بهالشهر هلا الطقس كثير حلو. كل ما عم بيجي لهون عم بكتشف شيء احلى واحلى. ايوه يا سوسو سبقتنا سلفانا، صارت عم تسبقنا، تخيلوا. تعبانين؟ هلا ليكو بالرجعه ساندرا بنقعد هون، نقعد هون بالرجعه شي مطعم من هالمطاعم. خلينا نوصل هلا قبل. ايوه. شو رايكم دايما قبل ما تقعدوا تاكلوا عم تحرقوا، عم تحرقوا calories فعلا بالدراج وبالطلوع، بعدين بنقعد. Γεια σας, γεια σας. Καλημέρα. تفضل استاذ بيتر، تفضل مدام رانيا زحي له لبيتر. حالاته اكروبوليس الطلعة تبعه لبين ما توصلوا العذاب، حلاوته بالعذاب. تعبنا شوبنا. اوه الفن، ال art، I love art together. شو؟ قصيت علي انه انا بطيئه. سلفانا طلعت عم توصل قبلنا على فكرة. صار لي ساعة ناطرتهم. شاطرة بطلوع طلعت. ايوه يا سوسو، خلي الناس يشوفوا انه سلفانا عم تسبقنا. قربنا بس. تتذكر هذا الفيديو نزلته على اليوتيوب، طلع لي واحد هيك yo yo مدري شو عم بيغني وما يغني وكان رايح فيها. هون ان شاء الله ما نلتقى فيها. هون بدنا نطلع؟ ايه yes، طلعة خفيفة. طلعة خفيفة. بس بزحف بزحف. انتبهوا شوي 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 شوي. طب ليكي جربي مشوا على هاي، تعي تعي هون. هاي. في هذا الرصيف هون. هيدا هيدا ساندرا، ها. اكيد اوعكم تجوا انتم اذا جايين تتسوحوا على الاكروبوليس تجوا بكعب عالي، بعرفكم انتم البنات، بعرفكم. ايه ايه مش تجيني بالكعب العالي. ليكوا ال view ورانا شو حلو. هون سلفانا هيدا بدكم تلبسوا خشن. سبادريه وتياب sport هيك، هيك. جينز وتي شيرت وتجوا. لا بده اسبادرين، هذا شو كعب عالي. مستحيل. ايه. مين بيمشي مع الكعب؟ بدي اشوف اذا حدا لقينا لابس كعب بيتر دغري صور. اذا في حدا لابس كعب عالي بيكون نوني لوما، عرفت مين بده يلبس كعب عالي بهيك طلعات غير نوني لوما؟ يلا ويلا وبعدنا ماشيين. wow، عنده سي دي، عنده سي دي حاطط. معك coins؟ كل شيء coins حاطيهم كلهم كلهم. بدي اخلي غير حدين. ما رح نعوز، معلش هو بيستحق، هو عم بيقدم فن. Να φυτρώσει. Καραμέλα είναι αυτή? ميكرو. فكرها شوكولا، بدنا نضيفه شوكولاته. فكر عم نضيفه شوكولاته. No, it's micro microphone. Excuse me. No, no. What is this I think? فكر انه تفضل كل. No, no. Thank you, amazing music, man. No, it's microphone, microphone. This is the reason more close. But the other moment I Thank you, thank you for your amazing music. Thank you. Bye. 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 يلا شكله جوعان يا حرام. ما هو قال بده يفتح تمه تياكل. هو قال لك هدول عم يضيفون شوكولا، انه عيب ارفضها يعني، لازم اخذها دايما. بس نجي هون بصير معنا موقف. ما انت حاطينه هيك. بس هلا بس هلا المرة يطلع صوته. حتى تمه فكر كراميل. هو وانا ودوري. ليكو هالكنيسة شو حلوة، شو قديمة هاي. بعتقد عمرها 7500 سنة يمكن. دوري اقل كنيسة عنده بال 5000 سنة. ليكي هالبيت هون. Wow، ليكو هون البيت مثلا، ليكو هون البيت فيه اثار، اثار بيعمروا فوقه ازاز، ممنوع يشيلوا القديم. عرفتي كيف؟ ليك شو حلوة، قد ايه قديمة هاي عن جد. ايه، وليك البيت شو حلو، بس شو حلو هالبلكون. بعدنا ماشيين على طريق الاكروبوليس. ليكو الطريق شو احلى حلوة. طريق، اجمل طريق. كلها طبيعة مبلطة مرتبة بتجنن. بتلتقوا هون بهالشارع بكتير جنسيات. سيلفانا، بدي اسألك إذا صحلك بيت تعيشي هون باليونان، بتفضليه على السويد؟ 100%. ليش؟ حياة يعني، في عالم، في حياة، بس مش انه السويد عاطلة، بس انه هون حياة احلى. كطقس هون احلى؟ ايه، طقس بجنن، ايه. وانت رنوش، بتفضليه على لبنان؟ بصراحة، بصراحة ايه. إنه اكيد. أنا بصراحة، بصراحة شو اليونان مبين؟ لا لا، حلوة كثير اليونان، بس أنا ما خلص مدري تعودت على لبنان، يعني معودة، بعرف طرقات وحافظة كل شيء، خلص معودة. يعني هيك بالمشاكل. ايه. بكل شيء بتحبيه للبنان. ايه، بكل علاته بحبه. بتحبيه، حلو حلو. ليش بتحبيه بكل علاته؟ بحبه، ما بعرف ليش هيك، بس دائما بصلي وبطلب انه الله يخلصنا من المشاكل، لانه لنعيش احلى اجمل ان شاء الله. حياة. ان شاء الله. اهم شيء شو يفتح مضيق هرمز. هرمز هرمز، اذا ما فتح فتح مضيق هرمز، هرمز هرمز دوري هرمز. لبنان بصير بالعلالي. ايه. ليك هالمنظر اللي هونيك. ايه. فرجينا هالمنظر، ليك شو حلو. حبيته لانه مثل لبنان. ايه. حبيت اليونان لانها مثل لبنان. قريبة عن جد. طبيعتها كتير وطقسها كتير. والأكل. بس أكبر. الاكل كثير كثير. الشعب. طيب. بس احفظ طرقات، تحفظ طرقات وتسوق سيارة وتمشي، بتحس حالك انه انت ببلدك. ايه. عن انا هيك جد. صرت حس حالي ببلدي. ايه، لانك عم بتسوق. قبل ما نطلع على الاكروبوليس، هلا طالعين على هون في مثل صخرة كبيرة، بس نطلع نوقف عليها ماما بتشوفي منظر أثينا من فوق 360 درجة، منظر كثير حلو. Okay. بس انتبهوا هون على الدرج. ايه، خرج وحدة تكون لابسة كعب هون. إيه؟ يلا هلا بدنا نعربش هاي الصخور فيكم؟ شو الله جبرنا؟ بتشوف المنظر، يلا. بركي فيكم تطلعوا من بزحتوا. هونيك من تفضلي. الدرج، روحوا من هونيك على الدرج، روحوا عشان ما خاطر توقعوا تعملوا قصة. بزحتوا الصخور يا سيلفانا. يلا. انتبهي. من هون، من هون. سلفانا، فيك من هون. بزحتوا بزحتوا. Wow، لو بتشوفوا المنظر اللي قدامنا هلا رح تنصدموا. اوف. شوفوا، تفضلوا. Wow wow. ليكوا هال view. سبحان الخالق. Wow. سبحان الخالق. Wow wow. سيلفانا، شفت هذاك الجبل اللي هونيك؟ ايه. كنا فيه امبارح. اه والله. ايه، وهاي الاكروبوليس على اليمين اللي هلا رح نطلع لها. هيدا هو الاكروبوليس. في عالم كتير على الاكروبوليس. الحمد لله على نعمة الذكاء الصناعي. هلا شو طراق delete للعالم، نطلع بالصورة لوحدنا. ليكو سلفانا، ايه ولا سلفانا طلعت ماما حركة، مش مثل ما عم تطلع عليها دوري. اشاعات. ايه. ايه ايوه يا سوسو. هلا صار وقت نطلع على الاكروبوليس. ليكي فوق وين سلفانا بدنا نطلع؟ شفتي كل هالدراج على في line دخلك، في عالم. في line، وشفتي العالم بس فوق. درج درج درج. بدنا نطلع لفوق لحتى نشوف يلا. الاكروبوليس ونشوف المنظر كله تبع اثينا من فوق. يلا الحقونا، مشو معنا نهزوا. تعوا. نهزوا شوي. مثل العادة ماما شافت هيدا ال line غط على قلبها، قال بتفضل تقعد تشرب قهوة هي برجع بقول لكم وسلفانا. اياها، I don't have صبر. وبنرجع. بدنا نطلع، بدنا نطلع. رح مش نطلع عن كيفك بس يعني. رح يشربوا قهوة قبل، قال تروق راسها بعدين بنطلع. تعالوا نجيب من هون. بيتر بيتر دوري مش مبينة من هون، مش هاي هي؟ لا فوق غير. إيه، فوق الصورة الصخرة. الصورة فوق صورة من العمر. مش عن كيفك، بدنا نطلع. بعدين دافعين شيء شيء. اللهم يا صبر. لازم سلفانا بتنطر، ما عندها مشكلة. ليش؟ ايه سلفانا بتنطر، ما عندها مشكلة. معودة سلفانا بالسويد كله نطرات. إيه؟ انه شو شو انطري، لشو شو يعني؟ عندك؟ شو بدك تشوفي هيك شيء اثري عمره الاف السنين، بدها تطلع بثانية وحده private هي لوحدها، ما في حدا. إيه، هيك على شيء. اقعد فوق لحالي ما يكون في حدا. يلا تعال الدكانة. وهلا فتنا على الاكروبوليس وخلصنا ال line، وليكن ماما سلفانا هونيك سبقوني منبهرين بهالمنظر. عن جد wow wow، روعة. سبحان الله، شو هيدا التراث، تاريخ، فن. شو قد ايه ليك البلاط والحجر كثير كثير حلو كثير. عم بفكر لو قاعدة هون مثلا واحد هيك أوه، طرق زحطة. انت كل شيء بتفكري بالوقع وبالضرب إيه، وبال بخاف. مش معقول. قد ايه قديمة. شفتي؟ مشنن هي. بيتر هون. ما هلو. تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة، like و comment تحت هذا الفيديو، ها اوعى تنسوا. قولي لهم، قولي لهم. المنظر. اعملي دعاية. Please please، نشف ريقي على قلبي. هلكت أنا وعيد الجملة. انا نطرت بال line لاطلع لفوق كرمال انتم ما تعملوا لنا متابعه، اعملوا لنا متابعه please، thank you. Thank you. متابعة متابعة يلا. بتعرفوا وصلنا تقريبا، بلشنا رح نوصل. أخيراً وصلنا. بتعرفوا بيجي السواح من كل العالم، اكثر من 50 مليون سايح بيجي بالسنة على اثينا ليشوف الاكروبوليس، بس كثير صعب تاخذوا صوره وكل هيدا وراكم بدون عالم. بس الحمد لله على نعمه الذكاء الصناعي، نحن بناخذ احلى صور وبيتر المخرج بيحذف كل هالخليقه هاي ونطلع لوحدنا. إيه، ترقبوا شوفوا صورنا على مواقع التواصل. اخيرا وصلنا. Wow، ليكوا المنظر بجنن بجنن، روعة، طبيعة، شجر، طقس كتير حلو. الشهر الخامس من أحسن الشهور إنه تجوا تزوروا الأكروبوليس، إيه، لأنه بعدين فعلاً، بصير لأنه شوب بالشوب كتير. لا. بغطى على قلبكم انتم طالعين. هلا تمام، شهر مناسب جدا. مشوا نطلع، مشي ماما مشي. يلا. تعال، عنا حتى هون line. كنت وقعت، انتبهوا. على فكرة هون البلاط تبعهم كتير بزحت. بزحت كثير، لانه هيدا شو بيسموه، نسيت اسمه. هيدا بلاط رخام. ايه ايه، بزحت وكثير. بس هي شو كل بلاطة وزنها مليون كيلو. فينا نزعبر ننط هيك. حتى هون في line بدها ساعة على فكرة لا، برمة دغري، الأكروبوليس. ايه. بدكم ساعة من تحت لفوق لتخلصوها ساعة. يلا هونيك قربنا عم نوصل، بيرمموا. قربنا نوصل، هونيك قربنا كمان عم نوصل. بيرمموا دوري. قربنا نوصل. يلا وصلنا واخيرا. Wow. وصلنا. Wow. ما تنسوا تابعونا. Oh my تابعونا. God, oh my God. هلا هيدا هو الحلم التاريخي اللي جايين نشوفه، الاكروبوليس. Wow، ليك المنظر حوالينا. هيك ساندرا بدك تتصوري. Wow، روعة. هلا شو بدنا نجي على اكروبوليس كنا بدنا نعمل photoshoot. ليكو 360 المنظر حوالينا، photoshoot بدنا نعمل هلا. روعة. هلا بدنا نعمل ال tour حوالي الاكروبوليس مثلنا مثل كل هالسواح، لحتى نشوف المنظر حواليه 360، نوصل للعالم اليوناني هونيك، ناخذ كم صورة حده. ساقبنا الطقس كتير حلو لطلعة الاكروبوليس، برود على دافي، السما صافية، الحمد لله توفقنا بالطقس. ايه شهر 5 روعة. ليكو السما شو حلوة. يلا مشو. على فكرة هون دايما بدكم تنتبهوا انتوا عم تمشوا. ليك كانت وقعت ساندرا، شفتوا؟ انتبهوا. هي تعطيني ايدك. يي يي كانوا فكوا رقبتهم. ديتك ساندرا. سلفانا بساعدك؟ يلا. بدكم تنتبهوا شو تلبسوا باجركم، لانه الارض بتزحط، ممكن توقعوا. ليكم ولا منظر حوالينا. هلا بدنا نروح لصوب العلم هونيك نوقف، ومن هونيك بنشوف ال view كله سوا. الجبل هيدا اللي هونيك، هيدا الجبل اللي كنا فيه بالفيديو السابق، شفتوه على اليوتيوب اللي قبل هيدا، طلعناه كله على الدرج. ماشي. ليكو شو عالي. امي طلعته هي وسلفانا، ها طلعوه على الدرج. والله انجاز. ما علي، هذا اخر line تنطري، طولي بالك يا جماعه. اذا بدكم تجوا على الاكروبوليس بده يكون عندكم صبر. انا I don't have صبر. هلا شوف ال view فوق شو حلو. يلا حبيبتي يلا. يلا يلا يا قلبي يلا يلا. Pardon. ايه لك هون برد. تعال شوف ال view، بس ما في كثير عالم. ايه ايه. هون بتشوف اليونان. ايه. كلها 360. اوه ايه. لازم تشوفيها، شو كم مرة حتطلع لفوق. ايه بتجنن عن جد حلوة. Wow، بس صراحة العالم شوي اخ على كل حال. حلوة مو؟ ايه كثير. عجقة كثير. وهيك بننهي برمتنا لليوم بالاكروبوليس، كانت برمة كتير حلوة صراحة، زيارة من العمر. جمال. بتمنى على كل واحد منكم يقدر يعملها، واوعى تجوا على اثنز وما تجوا على الاكروبوليس. سلفانا وين مضيعينها؟ كان لازم تنهي معنا الفيديو بس ضاعت بهالعجقة. Please ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا comment و like تحت هذا الفيديو وتشيروا لاصحابكم واحبابكم. Please. حتى نطير بال channel بسرعة. We love you guys و thank you على your support. Bye bye.